مرحبا بكم في بودكاست بريبا تولكس، بودكاست ديال جمعية قدماء الأقسام التحضيرية مدينة طنجة ألومني سي بي جي او طنجة. في هذا البودكاست كنستقبلوا ضيوف اللي الأغلبية ديالهم دازوا من لي كلاس بريباراتوار باش يعاودوا لنا على التجربة ديالهم وباش يشاركوا معنا قصة النجاح ديالهم بالمزيانة والخايبة، وباش يعطيو سورتو نصائح للناس اللي مهتمه بالاقسام التحضيريه اولا بليكول واليونيفرسيتي اللي داروا من بعد، ولا يهضروا لهم على المجال العمل ديالهم. اغلبيه الحوارات كتكون مقسمه لثلاثه الاجزاء. كنبداو في الاول نهضروا على الاقسام التحضيريه، موراها كندوزوا ليكول ولا فورماسيون اللي داروا، وموراها كنهضروا على الخدمه ديالهم. المستمع يقدر يمشي نيشان الفقره اللي كتهمو بلا ما يسمع البودكاست كامل. خليكم معنا. اذا نبداو الحلقه ديال اليوم. في هذه الحلقه هذه كنستقبلوا معنا الياس الطاهري. مرحبا بك الياس. الله يبارك فيك، شكرا. اذا قدرتي في الاول غير تعاود لنا فيت في على ان بو على طون باركور، غير اون 30 سكوند ولا 1 مينوت، غير منين خديتي الباك حتى دابا شنو كدير اكطويلمون. خديت انا الوقت ديالي في مدينه تطوان، المهم ابري كانت واحد لا سويت ديزون لوجيك، مشيت كلاس بريباراتوار في طنجة. ديك الساعه كان باقي سي بي ار، قريت تما عامين. موراها كنت درت ليمي ليكول محمديه دانجينيور كاينه في الرباط. دوزنا تما 3 سنين، موراها خدمت عام تما في الرباط. نيت كملت الخدمه ديالي في الرباط واحد العام. ابري جيت لفرنسا، درت واحد الماستر ريشيرش، ومن بعد خدمت عامين هنايا في الاندستري. وابري عاود رجعت لا ريشيرش، درت تيز دابا انا في دوزيام اني دو تيز ديالي. هذا هو لو ريزومي نقولوا مور الباك. هادشي اللي وقع هما لي كروند سا مارش. واذا نرجعوا دابا من الباك وكنتي سيونس مات، ياك سيونس مات اولا بي؟ كنت سيونس مات بي. داكوغ. والفكره ديال البريبا واش كانت عندك من ديما؟ كنتي باغي بريبا ولا كنتي ديك الساعه ما عرفتش؟ اش غنقول لك، هاد القضيه زوينه. البريبا تنقول لك انا بريبا عرفتها حتى شفت الناس كيدفعوا الدوسي ديال البريبا. يعني باقي نعقل شي اصدقاء ديالي كانوا غاديين يدفعوا الدوسي، ما عرفتش ديك الساعه كان كيتدفع عند الحارس العام. اشنو كديروا؟ غندفعوا البريبا. شنو هي البريبا؟ شي حاجه المهم راك عارف، شي واحد كيشرح لك شي تفسير بسيط على البريبا صافي. كتكون ديك الساعه ديك لا لوجيك ديالها تدفع لكل شيء، فهمتي؟ غتخلي الحظوظ ديالك دفعت البريبا. دوكو صراحه ما كنتش كنعرف مزيان البريبا في الباك، وهذه شي حاجه الصراحه تقدر تعيبها على السيستم ديال التوجيه ديالنا في المغرب. مي بون ابري مور الباك كتفهم شنو هي البريبا. اون فوا كتشوف الناس كيديروا لي شوا كتبدا تفهم شنو هي البريبا. ودوكو اون فوا مثلا جات كنقولوا طلعتي في لا ليست برينسيبال، صافي ديك الساعات ما دوزتي كوميم لي كونكور اخرين، ولا صافي قلتي غندير بريبا؟ كنت دوزت كونكور واحد. واش كانت نوعا ما تبعتي الموجه؟ نقولوا واش كانت نوعا ما كتبع الموجه حقا هادو اللي كيتكلاصاو مزيان كيمشيو بريبا، ولا كيفاش زعما؟ اكزاكتومون. نقول لك هذا هو بعض المشاكل اللي عندنا في المغرب. هو انا فاش عرفت راسي دخلت في بريبا كنت كندوز كونكور د لا مارين. شويه خرجوا لي ليست، المهم كانوا في الكونكور د لا مارين كانوا خداو لنا الباك. دوكو كيبغيو زيرو شويه. دوكو تقبلنا في بريبا حنا 21 بينا، حنا مشينا قلنا لهم عطاونا الباك ديالنا، صافي عطاونا الباك. وتما صافي الصراحه كان قرار نقول لك واحد 100% محسوم غنمشي ندير بريبا. واخا تقبلت في بزاف ديال المدارس اخرين، حيت كنت لا مارين تقريبا كنت جايبها، فهمت؟ دوزنا ديك لي زيبروف الاولى، فهمت؟ مي فينالمون صافي سمحت كلشي مشيت بريبا، حيت كما قلتي اغلبيه صحابي اللي كانوا كيقراو معايا كلشي غيدير بريبا تقريبا، فهمتي؟ اغلبيه. ودخلتي اوبسيون ام بي اس اي كنظن بروميير اني و ام بي دوزيام. كنت ام بي اس اي ام بي في دوزيام اني. وي داكوغ. وعاودنا على ليكسبيريونس ديالك اون فوا دخلتي البريبا. دابا فيو انك ما كنتيش عارف عليها بزاف د الحاجات، ديك نقولوا داك الدخله الاولى ديالك البريبا وداك عامين كي داز اون غو. صافي البريبا المهم كانت اكسبيريونس parmi les expériences de vie اللي كتعلم فيهم شي حوايج مزيانين اللي كتستافد، وفي نفس الوقت تقدر تغاليري فيهم وتقدر ما تستافدش منهم ديز. فاش دخلت البريبا كما قلت لك ما كنتش عارف عليها بزاف، ديالكم كتكونش عارف الريجيم د الخدمه. نقول لك عندك واحد شهرين الاولى
ما كتكونش متبع شنو نقول لك لو ريتم، ما كتكونش عارف، كتكون جاي من الباك كنتي كتنسحب بسهوله، كنتي عندك واحد الحياه ديزون باراليل، عرفتي كيكون عندك دي زاكتيفيتي، كتكون كتلعب سبور، كتكون عندك حياه سوسيال، كتمشي للبريبا كتحس بحال هذيك لي بورط ديال لا في سوسيال كيبداو يتسدوا، فهمتي. ديكو كان شويه في كيجيك ان شوك بوتيتر با الناس اللي كانوا عارفين مزيان شنو هي البريبا. ديكو في الاول كتلقى صعاب، من بعد كتبدا تادابتا تعرف طرق الخدمه، وصراحه كتبان حتى في النتائج. انا في الاول دخلت البريبا ما كنتش كنكلاسي مزيان كاع، نقول سوب كامل ما كنتش كنزيد مزيان. داكوغ. مي صراحه سا ديرونجي با. دابا هنايا شنو زعما على حسب ما فهمت ابخي بداو كيتحسنوا النقط ديالك؟ بداو كيتحسنوا شويه، المهم في السوب بداو كيتحسنوا شويه، في المات في الفيزيك. خلاص اس صراحه كنت ديما كنجيب مزيان، ديكو ما كانش مشكل. داكوغ. وشنو اللي نقولوا تبدل ما بين المرحله اللي ما كنتيش كتجيب دي نوت مزيان وما بين وليتي كوميم بديتي كتجيب دي نوت مزيان؟ زعما شنو اللي تبدل طريقه الخدمه ديالك؟ شنو اللي بدلتي باش كوميم بديتي كتدخل في داك الريتم ديال البريبا نقولوا؟ شنو كيتبدل هو كترجع بسيكيكمون بعدا، كترجع بلو ريجيد بلو ستابل. حيت في الاول شنو نقول لك لو شوك يلا خارج من الدار ما عارفش، فهمتي. كتدخل البريبا كتلقى شويه داكشي قاصح شويه، من بعد كتولف كتعرف بانك خصك تعطي ان بو بلوس ديفور، فهمتي. تخدم شويه اكثر، تحاول تسيبلي شنو خصك تخدم، فهمتي. ديكو كانت عندك شي ميثود الخدمه سبيسيفيك مثلا بليتو مثلا كتركز على الكور ولا شي كيفاش كنتي كتبريباري لي كونكور؟ شنو نقول لك، دابا انا فاش دخلت البريبا في الاول لا ناقشي توتال، داكوغ. ما كتعرفش كيفاش كتخدم، وهذا مشكل كبير. كتبدا بعض المرات كتقراش الكور كتمشي تخدم لي بروبليم، كتقراش الكور كتمشي تخدم التمارين، مع الوقت هادشي كيتحسن. ديك انا شنو كنت كندير، انا لا ميثود ديالي هي ديما كنضبط الكور، وباش كنضبطو يعني نقدر نعاود نكتبو، فهمتي. الكور سورتو لي نقولوا لي بروبريتي لي تيوريم كتبهم بلا ما نشوف الدفتر، فهمت. كنعاود نكتبو كامل. ديكو كانوا عندي لي فيش، والمهم الكور ديما انا معايا، ديما الكور معايا. ديكو وفي الاخر كتحاول تعاون ديك الشيء بلي بروبليم. اغلبا انا كنت نخدم التمارين بزاف صراحه، مانيش ان بروبليم، ما كانش عزيز ليا التمارين. داكوغ. كنمشي ديك الشيء، فهمتي. علاش لي بروبليم مهمين؟ حيتاش نون سولمون كتدرب على المات، مي كتدرب على لا ريزيليونس، كيفاش تجيري الوقت، كيفاش تجيري ستريس. حيت انا بالنسبه لي الكونكور سي ان سي ولا سي سي بي ولا اللي باغي يجيب اكس، انا بالنسبه لي كاع دوك الدراري اللي كيديروا بريبا، حتى شي واحد اللي ما داروش بريبا كنعرف عدد كبير هما شداد بزاف، زعما يقدروا يوصلوا فين ما بغاوش. المشكله كتكون بسيكيكمون ما كيكونوش مستعدين. انا صراحه السنه كنت كلاسيت مزيان، داكوغ. واخا بغض النظر انا ما كنتش كلاسي مزيان في سبي. دايوغ انا ما جبتش الدوسيي، كنت طلعت دوزت لي كونكور فرونسي في فرنسا، ولكن في السي اس كنت كلاسيت مزيان، كنت فرقعت بزاف. زعما في السونتر كنت انا شي 12 ولا 13. فهمتك. وغير باش نشرحوا للمستمعين ديالنا هذه القضيه ديال الدوسي اللي قلتي، اون فيت في لا دوزيام اني كنكونوا كنتكلاساو على حساب لي نوت ديال المات والفيزيك، ومهم كيدخلوا حتى لي نوت د المواد اخرين، مي برينسيبالمون مات وفيزيك. اون فيت شاك كلاس كيكونوا عندها واحد العدد محدد ديال لي دوسي اللي كيخليوك انك دوز لي كونكور فرونسي في المغرب. ديكو على حساب لي كلاسمون كتكلاسا مثلا، عاقل انا في الوقت ديالي كانوا واقيلا 8 ولا 9 الوالا في شاك كلاس كياخذوا لي دوسي. فوالا غير باش نشرحوا فيت في. ودابا اذا بغينا مثلا نعطيو دي كونساي مثلا للناس اللي نقولوا داخلين البريبا، اللي باغيين يديروا البريبا، باش كوميم يخفوا من داك الشوك الاول، ولا نقولوا يتادابطاو دغيا على داك لونفيرونمون. زعما واش عندك دي كونساي تقدر تعطيهم؟ انا الكونساي ديالي جينيرال افيك ابري لو ريكول على البريبا هو جونغول خلي واحد لا في سوسيال، يخلي واحد لا في اون باراليل، فهمتي. حيت البريبا زعما اللي كنكريتيكي فيها انا صراحه جو سوي اسي كريتيك بارابور ليه، هو البريبا مونو ديريكسيونيل و انتروزيف. يعني كتسالي مع نهار الجمعه في العشيه، نهار السبت كتبقى تفكر في القرايه، نهار الاحد كتبقى تفكر في القرايه. وصراحه هادشي اللي انا في السبان فعني هو صراحه كنت كنديكونيكتا شويه، كان عندي بزاف الاوقات كنديكونيكتا من القرايه. يعني يحاول يقرا كتب، يحاول يكون عندهم واحد شي حوايج اللي فيديو فيهم يخويو فيهم يبدلوا الافكار. حيت اش غنقول لك، المشكل ديال البريبا بالنسبه لي هو عامين كدوزا كتقرا الماتور فيزيك اسونسيالمون،
فاش كتخرج ليكول دانجينيور كتلقى واحد الكاب كبير، واحد لو ديلتا كبير. صافي لو كنتي غتمشي دير لا ريشيرش فوندامونطال في الماط و ميم لا ريشيرش فوندامونطال جو بونس ما تحتاجش هذيك لي زوتي. طيب فاش كتشوف لي زونيفرسيتي امريكان كتشوف بروغرام ديال الماط ديال الباشلور ديالهم داكشي بصح زعما ماشي بحال البريب. دوكو خلي واحد الحياه باراليل، ما تبقاوش فهمتي مونو ديريكسيونيل. وانا بالنسبه لي هذه غادي تعاود نكون فاش دوزو لي كونكور دوزو مزيان، غيكون حاولوا بسيكيكمون توجدوا راسكم دي كونكور، حيت بالتجربه هذاك هو بالنسبه لي هذاك هو البارامتر الاول اللي كيلعب على واش غتجيب مزيان في الكونكور ولا هو لو بارامتر بسيكولوجيك، واش انت قاد، واش مستعد، واش ما فيكش ستريس. دوكو ديك انا كنبقى نقول مع راسي زعما كنقارن مثلا جوج الناس، واحد مثلا جوج الناس اللي مثلا بريباراو بنقولوا بنفس الوتيره، مي واحد داخل مستريسي وواحد داخل ماشي مستريسي. زعما كونس ناتوريلمون زعما داك اللي مستريسي راه طبعا غيمشيو له مثلا افكار، غيمشيو له دي تيوري يمكن كنحافظهم، فهمتي؟ عيب داك لو ستريس. دوكو سا سير ريان زعما. انا في برومو ديالي انا كنعرف دي زيكزامبل جو با سيتي لي نون اللي كنعرف الناس خدموا بزاف، خدموا مزيان وشداد، بنادم انتيليجون ديال بصح، ولكن في الكونكور ما جابش مزيان. يعني حتى المورال مهم كيف ما قلتي. المورال بالنسبه لي هو اللي مهم، حيت مادام كتدخل ديك كلاس ام بي اس اي الا عندك لي كومبيتونس باش غادي تجي ديك كونكور وغادي تاكسيلي، فهمت؟ كيبقاوش عندك المورال واش عندك الموتيفاسيون صافي. اكزاكتومون. وعاد زعما تا اذا ما جبتيش مزيان نقولوا في الاخر ديال البريبارا سي با ماشي نهايه الحياه. راه الناس متفق معك دانجينيور يمكن موان كلاسي ودابا راه زعما غادي مزيان في الحياه ديالهم برو كاع اكسيليو. متفق معك. وهذيك الفكره زعما الا كنت كنهضر مع شي واحد دابا البريبا يدخل بديك الفكره بان عامين يحاول يتعلم فيها الماكسيموم، ما يشوفش هذيك الاوتكم بحال ان سوكسي ولا خساره في الاخر. مثلا نقول لك كنتي كتفيزي المين ولا كتفيزي ما عرف لو اش تي بي ما جبتيهاش، ما تعتبرش بان هذيك راه لا فان دو موند كما قلتي. ولا عادي كاين مدارس اخرين لا تعلم فيهم، كاين بزاف ديال زيكول اللي كاع احسن وتقدر ديبوش على دي كارير احسن بزاف من داكشي اللي تقدر ديرو ان بون كلاسمون في سينس. وميم كتلقى حتى اذا دخلتي مثلا بدي زيكول سي سي بي ولا سي ان سي وانت مفيزي مثلا دي زيكول 2000 ولا 200 راه كيكونوا دي دوبل ديبلوماسيون من بعد ايتترا. زعما كتقدر كاين عطا الله. دوكو سي جامي ترو طار. وي اكزاكتومون. وواحد الكونسي اخر الواحد ما يفيزيش زعما ديك شنقول لك ديك سياسه القطيع، عرفتي؟ ديك تبع فين ما شفتي الفلو غادي تبع، فهمتي؟ دوكو انا بالنسبه لي قبل البريبا خص تكون واحد السيمانه ولا جوج سيمانات ولا كاع الشهر كامل الواحد يركز على شنو باغي يدير من بعد، يشوف الحوايج اللي كيرتاح فيهم، شنو الحوايج اللي يقدر يعطي فيهم افيكتيفمون باش يعرف. ندوزو دابا لا بارتي ديال لي كونكور. شنو هما لي كونكور اللي دوزتي؟ ندوزو البارتي ديال لي كونكور. واش دوزتي فرنسا ولا كنتي مركز برينسيبالمون على المغرب سي ان سي؟ انا نقول لك واحد لانيكدوت زوينه. كان واحد الاستاذ الفيزيك قرينا في السبيطار الحصه الاولى. اش غادي يقول اولادي انا في هذا القسم ما غاديش نوجد لكم المين ديال دوكو ايماجين طوا في ديك بريبار كيجي استاذ كيقول لك بحال هكا، فهمتي؟ بحال كيحطمك سورتو هذوك اللي يكونوا مفيزي المين. دوكو انا الصراحه ما كنتش مفيزي لي كونكور فرونسي. داكور. انا كنت مفيزي السي ان سي مي مشيت دوزت سي سي بي. داكور. ولكن سي سي بي علاش دوزتو؟ كيما قلت لك هذيك لا كومبوزونت بسيكولوجيك ديكم مشيت دوز كوم باك اب، يعني الا ما جبتش شي حاجه مزيانه في السي ان سي هو عندي سي سي بي، وفي نفس الوقت نعرف ان كونكور بهذا لو جون كيفاش كيدوز، حيت في عام ديال البريبا ما كتعرفش كيفاش غادي يدوز دي كونكور، فهمتي؟ كدوز دي دي اس، كدوز هنا شويه هنا شويه هنا شويه، مي درتي بحال غدوز شي سي ان سي بلون اللي هو السي سي بي. اكزاكت مشيت السي سي بي ديتوندي، فهمتي؟ مشيت لفرنسا باقي عاقل. نهار قبل السي سي بي كنت اول مره نجي لفرنسا، وكنت غندوز واحد المدينه سميتها بورج فيها عائله ديالي، مي جي انسيستي نمشي لباري ديك النهار قبل السي سي بي، فهمتي؟ حيت كنقول ما نعاودش نرجع لشي حاجه. سيتي لوكازيون كون جيت دوزت نهار في باري وتعطلنا بزاف في الليل، واخا هكاك شي دوز السي سي بي عادي. المهم سيتي ان اونترينمون ديزون، وفي النهار جبت السي سي بي زعما ماشي. وي وديكو لو شوا ديالك اخترتي جيني سيفيل في ليمي. واش هاد لو شوا زعما كان ريفليشي؟ واش زعما كنتي عارف راسك باغي هاد جيني سيفيل ولا كيفاش تا اختارتيها؟ انا نقول لك هاد القضيه هذه بزاف
ما عرفتش بزاف تاع سيبورتوني ولا لا، ولكن فاش كتقرا ديك عامين ديال البريبا اغلبيه كيفيزيو ليكول. صراحه انا ما كنتش، انا نقول لك والله الا زعما كنقول لك هذاك الشيء بصح زعما ليمي كنت اخر حاجه كنت كنقول ندير هي ليمي. داكور. علاش حيت فيها ريجيم ميليتير بلا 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 بلا. المهم كنت كنقول غندير ليمي هي اخر شوا عندي. صافي ابري دابا حتى سالينا السي ان سي وكيجيك الكلاسمون عاد كترجع غاسيونيلمون تقلب، يعني عاد دير واحد الثينكين بروسيس على شنو الايكول غادي ندير. صافي تما بديت كنقلب شنو خصني ندير وكاين واحد البارامتر مهم هو الكلاسمون ديالك ياثر لك بزاف. كاين واحد البايس فهمتي، بيزي التفكير ديالك بيزي كلاسي ديزون 300 ها اللي كيكلاسي 300 هاش كيدير اللي كيكلاسي الاول هاش كيدير فهمتي ديزون. المهم انا بالنسبه لي التفكير غلط، مي كان عندنا التفكير حتى ملي كتكون مثلا باغي حاجه اخرى ديك لا بريسيون ديال كلشي الوالا كاع كيمشيو لهنا كتبقى تشكل كتبقى تدخل لك الشك واش زعما واش اذا مشيت في شي فوا واحده اخرى واش ما غنوصلش واش غير هاد لا فوا اللي كتوكل الخبز. سي صا هذا هو المشكل اللي كاين، ما كاينش شي توجيه صراحه مرا بريبا. يعني انا قلت لك زعما الواحد فاش يدخل البريبا مع الاول يبدا يقلب على شنو باغي يدير. وكنعرف ديكا عندي واحد الصديق ديالي اللي سمح كاع في داكشي كامل اصاحبي ومشى قرا لونجلي. يعني انا بالنسبه لي هذه ادميرابل صراحه، لي كا لو بلوز ادميرابل هو هذا. شي واحد اللي وصل لنتيجه ديال هادشي ما عجبوش فهمتي، ما وصلكوش يعني كيمشي يقلب على داكشي اللي باغي يدير اللي عجبو. Ça marche. Du coup, le choix rationnel ولكن بيزي. وإلا قالك شي واحد ماشي بيزي نقدروا نديروا انا وياه شي ديبا ونشوفوا واش نوصلوا شي نتيجه. وي دو كو فوالا اون فوا دخلتي الجيني سيفيل قلنا اون غرو مثلا واحد مثلا غيدخل الجيني سيفيل شنو غيتسنى، شنو هما مثلا لي ماتيير اللي خص يكونوا عنده معاه، شنو الحاجه اللي غيقراها بزاف. صراحه شنو نقول كاين دوز ابروش بعدا في المغرب. ودابا انا في ليكول دي بون كنشوف لابروش ديالهم يمكن ديزون 3 ابروش. لابروش ديال ليمي هي عامين الاولى جينيراليست، يعني كتقرا شويه ديال سيفيل شويه ديال الطوبو شويه ديال الريشيرش اوبيراسيونيل شويه ديال البروبا شويه ديال المات ابليكي فهمتي. لي بروميير زاني كتحس براسك انجينيور جيني سيفيل كتقرا الكتريسيتي داكور كتقول اش كيديروا هاد اش كيخربقوا هادو. انا جاي نقرا جيني سيفيل نقرا لي ستركتور وانتوما كتقراوني الالكتريسيتي فهمتي. دوكو تروازيام اني كنت سبيسياليزا كتختار هيدروليك ولا باتيمون بور شوسي. جو بونس بدرتي نهضر عليها في البودكاست ديالو. كاين لابروش لا اتش تي بي. لو اتش تي بي عندهم نيشان كتفرع، كاين شعبه هيدروليك جي اش في وكاين شعبه جيني سيفيل. فهم كيقراو دي ماتيير اللي هما نقولوا جينيراليست مي بلوتو كيتسبيسياليزا فهمتي، كيتسبيسياليزاو مزيان عليها كتلقى عندهم. نعم وي كنسمعك اسمعني او صافي. والابروش صراحه ديال البون على حسب اللي فهمت زعما. المهم انا جو بارتيسيب واحد الكور داكشي جينيراليست هو بزاف. دابا لاحظت بزاف دي زيكور جا كيتجهوا فيغ لابروش جينيراليست، انت كتخرج ان انجينيور جينيراليست اللي يقدر يخدم لك في ما حطيتيه غيخدم. فهمتك. كتدخل لي شنقول لي دو بروميير زاني كتقرا هادشي. تروازيام اني انا كنت درت سيكسيون هيدروليك كتقرا اسونسيالمون دو موديول على لي باراج، كتقرا دو موديول على l'hydraulique maritime ou les ports، كتقرا دي موديول ديال موديليزاسيون نيميريك. يعني عندك ان بروبليم ديزون دانجينيوري ولا ان بروبليم ديال فيزيك كيفاش تموديليزيه ماتيماتيكمون فهمتي. دوكو كاين هذيك عرفتي ديك الانترفاس بين الماط والفيزيك قرينا بزاف هادشي. جيستيون ديال لي ريسورس نو كنا قرينا بزاف ليكونومي في هاد لاسبي هذا. كيفاش مثلا نقولوا تفينونسي واحد البروجي ديال لابروفيزيونمون نو بوتابل وشي مدينه مثلا ولا شي قريه. مثلا باش نرجعوا مثلا لداكشي اللي كنقراوه في البريبا نقولوا مثلا واحد مثلا لي ماتيير اللي مثلا غيعاود يشوفهم سون دو لا ميكانيك دو لا ميكانيك دو فلويد دو ماتيماتيك بحال هكا. اكزاكت تعاود تشوف شي حوايج من ديك الشيء. غتشوف شويه ديال الجبر الا قريتي الار او غتقرا شويه ديال الجبر مي ما كتوصلش هذيك لو نيفو ديال التعقيد ديال البريبا. سي بلو سامبل سي بلو ليجي فهمتي سي بلو ابليكي ديزون. فهمتك. وعاودنا دابا على الاكسبيريونس ديالك في التقلاب على الخدمه. دابا اون فوا شديتي ديبلوم و تي اوبسيون هيدروليك واش كانوا بزاف د لي زوفر وشنو اخترتي؟ قلتي اخترتي تخدم مع الدوله. عاودنا على هذا
بالنسبه للخدمه الصراحه لافونتاج اللي عند ليمي هو الريزو صراحه. المهم بزاف الناس ما مش عارفينها، ولكن في ليمي فاش تسالي الخدمه مثلا او كاع صراحه لي زيكول تدخل لينكدين تقلب على الناس الريزو ديالك صيفط لهم ميساج غادي يجاوبك واحد. ديزون صراحه باش كنصيفط الناس كيجاوبني واحد على 10 مي سي ديجا با مال. وشحال لي زونتروتيان كدبروا ميم لينكدين باقي نعقل اول اونتروتيان دوزت باقي عاقل صيفط اليوم لواحد السيد في العشيه كيجاوبني كيقول لي واش تجي غدا وانا في تطوان وهو في كازا. قلت له صافي نزيد دوز لونتروتيان صافي كنت مشيت دوز لونتروتيان ديكو كاين لي زوفر دابا ما عرفتش هادشي اللي واقع دابا في هاد لا رونتري جايه واش غيكونوا لي زوفر. في نفس الوقت كنت كندوز بزاف لي كونكور ديال ليطا كنت دوزت تشيز كنت دوزت هاد لا ديريكسيون دي زاميناجمون هيدروليك كنت دوزت لا بي اش واحد لوكيز كاين في تطوان. وكيفاش كيدوزوا هاد لي كونكور؟ اسمح لي نسولك كيفاش كيدوزوا هاد لي كونكور زعما شنو هما لي زيتاب لي كونكور كاين المهم كدوز في الاول ليكري ديكو لي زيتاب هو عادي كيبان الكونكور مثلا ريكروتمون دو 5 انجينيور مثلا صراحه ديك لا ديريكسيون دي زاميناجمون هيدروليك كانت كتريكروتي واحد 9 انجينيور هيدروليك في العام 9 ديكو كيبان الكونكور كتبوستولي كتمشي دوز ليكري في الصباح كدوز تكنيك ديكو سي فريمون تكنيك مثلا باقي عاقل ان العام ديالنا حطوا واحد الباراج وقال لك ديمونسيونير دار لي كالكول المهم كاين واحد بلوك ديال لي كالكول عرفتي سي الا كنتي قاري الموديول غادي تجاوب مزيان ماشي شي حاجه زعما داكور كدوز هكا دي كيسيون هكا على شويه ديسيزيونير فهمتي علاش تاخذ هاد لا ديسيزيون علاش تاخذ هاد لا ديسيزيون وفي العشيه كيعطيوك ريداكسيون صافي كونكور زعما ما تحتاجش توجد ليه الا كنتي مدوز هذوك شنو نقول قاري مزيان هذوك لي كورت الباراج غادي حنا لافونتاج ديالنا هو الاستاذ اللي كينقرينا واحد الموديل ديال الباراج خدام في هاد ديريكسيون دي زاميناجمون هيدروليك ديك الكور ديالو كيقريك الكور ما كيجيش يدير لك دي سلايد ويعطيك ان كور هكا ديزون كلاسيك كيجيب لك دي بروبليم دو فري باراج كتبداو تريتيو لا بروبليماتيك من ا زد في نفس الوقت البروسيس كتعلم يعني بحال راك شي بيرو ديال ليتود وكتحاول تاخذ اون ديسيزيون على شنو تيب الباراج دير على شحال لا طاي ديالو شحال لا ريتونسيون ديالو ديكو صراحه كان موديول زوين بزاف. داكوغ اون فوا دخلتي الخدمه عاودنا على العام ديالك قلتي بقيتي عام معاهم عاودنا على العام كي داز شنو هما لي بوين بوزيتيف عند الوزاره صراحه عند الوزاره دوزت في ديك ديريكسيون دي زاميناجمون هيدروليك هي هاد الوزاره هذه صراحه من لي زورغانيزم لي بلو تكنيك في المغرب حيت الصراحه الدومين دي باراج هو واحد الدومين اللي هو اش نقول لك كونسيرفاتور بزاف محافظ فهمتي ديك الدوله واخا كتسوتريتي بزاف ديال الحوايج لي زيتود كتسوتريتي لا رياليزاسيون مي ما عندهاش نقول لك الثقه بزاف في لي زونتربريز اكسترن. علاش حيت كما قلت لك هاد الدومين دي باراج كونسيرفاتور بزاف وهيستوريكمون كانت هاد لا ديريكسيون دي زاميناجمون هيدروليك هي اللي كتبدل لي باراج شحال هادي ما كانش مارشي بيبليك وكتجي وكتسوتريتي كان الوزاره عندها الماتيريال وفاش كتبغي دير ان باراج ولا ان اوفراج هيدروليك كتمشي ديرو هي كدير مي دابا مع هادشي ديال المهم راك عارف القضيه بدات كتحسن شويه الشفافيه وكذا بداو خص لي زونتربريز ديكو الوزاره واخا ماشي بحال نقولوا الباتيمون كاين واحد الميتريس كبيره و سي بلو ديزون كاين واحد الثقه في لي كولابوراتور في لي باراج الوزاره كتانترفوني بزاف ديكو فين ما كان شي شونتيي كيكونوا دي زانجينيور ديال الوزاره اللي هي واخا الماتيريال دوفراج تكونوا دي زانجينيور اللي كيخدموا بحال ليكزيكسيون فهمتي ديكو ليكزيكسيون ولا ليتود داكور صراحه كندير واحد الحاجه زوينه باش خدمنا واحد 3 شهور الاولى كنا كنمشيو عند هاد لي زونتربريز اللي كنخدموا معاهم حيت سي دي زونتربريز كلاسيك ماشي ما كاينينش بزاف فهمتي كنا مشينا دوزنا عندهم شي جامعات تعرفنا عليهم خدمنا معاهم فهمتي كتحط في لابو ديال هذيك السوسيتي اللي كتخدم معاها فهمت كنا دوزنا 3 شهور هكا كان فيزيتيو دي باراج المهم الصراحه استفدنا بزاف هذيك لا بيريود موراها صافي كانوا دي ميسيون صراحه ديفيرس ما كنتش شاد شي زعما دي زافير هكا كلاسيك كنت كنخدم في واحد ديفيزيون سميتها ديفيزيون دي بيتي موين باراج وصراحه كان كل مره شنو مرات في شونتيي مره غادي دير اون نوت فيريفي نوت دو كالكول كان بزاف هاد لاسبيد غادي فيريفي دي نوت دو كالكول ديال دي زوفراج ديال دي باراج
بصراحه سيتي كوم سا مي كان عندي الوقت خاوي بزاف ديكو هذه خصها شي بودكاست اخر هذيك الاكسبيرينس توي صراحه خصها بودكاست بوحدو. وعلاش خرجتي من قلتي درتي ماستر ابخي ياك؟ كنت درت المهم ديك العام كما قلت كان عندي الوقت خاوي بزاف ديكو شنقول لك انا في ديك التروازيام اني ديال لي ميت ليدروليك كنت انتريسيت بزاف لي ميثود نيميريك ديكو تو سكي ريزوليوشن ديال ايكواسيون نون لينيير ايكواسيون ديفيرونسيال اللي ابليكي ليدروليك رجعت انتريسي بزاف ديكو بديت كنقلب واش نقدر نزيد تابروفوندي في هادشي شنو هما الخدمات اللي نقدر ابليكي فيهم هادشي اللي نتعلم فيهم هادشي صافي لقيت كنت بوستولي ديك الساعه لقيت واحد الماستر كنت غنبوستولي نيت الوزاره الصراحه واحد الوقت راه كتحد فهمتي واخا تكنيك وكذا كيطلع لك الدم شوي وانا صراحه لا فيلوزوفي اللي خدام بها هي زعما باش شي حاجه تعرفها كتعجبك خصك دير ديك ترايل اند ايرور يعني جرب وشوف فهمتي وانا ماشي من ديك النوع اللي غيجرب الحاجه ويلقاها فهمتي ماشي اديكوات 100% وغيجلس غادي يقولوا صافي انا صافي ديكو غنمشي ندير ماستر نشوف شنو كاين نشوف ليكسبيريونس فرنسا كيف دوز ومن غادي نستافد واش كنتي كتقلب ليكول دي بون واحد الماستر ريشيرش حيت كنت باغي ندير لا ريشيرش داكور فوالا وفوقاش جاتك هاد ليدي ديال الريشيرش ملي كنتي في الخدمه ولا عندك من قبل؟ عندي من قبل صراحه راه واحد نقص واحد ليطاب ما قلتها لكمش هي فاش كنت في ليمي في 3 اني قلت لك كنت انتريسي على هادشي كنت بوستوليت واحد لا تيز في لو بي اف ال ما عرفتش كتعرفوها ليكول فيدرال بوليتكنيك دو لوزان ما تقبلش بوستوليت التيز مي ابري عرفت بان باش تقبل في التيز ما سي با اوسي ايفيدون داكور دوكو واي و زعما خصك اون تيز زعما واش باش ابخي زعما تخدم كوم بروف ولا زعما علاش خصك هاد التيز زعما د لا ريشيرش؟ الصراحه نقول لك الليده ديال التيز فاش جاتني فلوس سيتي بيورمون حتى دابا بيورمون لاسبي نقول لك لا كيوريوزيتي سيانتيفيك هذا هو زعما اللي كيموتيفيني على لا تيز فهمتي ومن بعد نشرح لك فاش درت لا تيز علاش سا مارش اوكي مي سيتي هذا هو الموضوع زعما لي موتيفاني بزاف. وعاودنا على الماستر دابا شنو كنتي كتقراو في الماستر ريشيرش؟ ماستر انتريسون ماستر كيما قلت لك سميتو سيونس دي ماتيريو بور لا كونستركسيون دورابل صراحه كان عندي الزهر كنت جبت واحد لابورس كانت هذا الماستر هذا فينونسي بلا فاج و سان غوبان انا كنت جبت واحد لابورس ديال لا فاج المهم كيخلصوا لك باش تعيش وباش تقرا داك الشيء صراحه المهم كتجي يعني انا جيت بحال ما خرجتش من الوزاره يعني بقى بحال عندي ان سالير وصراحه دوزت مزيانه اش كتقرا فيه هذا كتقرا فيه بزاف ديال البورو ميكانيك يعني ميكانيك فيزيك الميليو بورو كتقرا التيرموديناميك ديال هذا الميليو بورو قرينا بزاف داكشي ديال ليماجري عرفوا المهم ليماجري توموغرافي ميب قرينا السيمولاسيون موليكولير يعني صراحه هذا الماستر هذا ما كتبقاش في لاشيل لا ستركتور دابا هادشي اللي وقع انا من الخدمه وليمي هبطت في لاشيل بزاف هبط لاشيل ديال لي نانوبور ديال على شال ميكروسكوبيك سي اون بو دير رجعت كنقرا سيمولاسيون موليكولير اللي ما عمري سمعت عليها ديكو كتقدر تشوف لي زانتراكسيون ديال لو مثلا في وسط لي زارجيل سيمولاسيون موليكولير ولا فاش لو كي جولي في واحد البور كيفاش كيتكومبورطا المهم كتشوف كومس هذا هو الماستر هادشي اللي فيه داكور واي في الماستر واحد ليطاب اللي كانت مزيانه هي ستاج انا ستاج المهم كنت درت الماستر ديكو فاش كتسالي ماستر 6 شهور خصك دير ستاج ديال 6 شهور انا المهم ستاج ديالي بقيت تما بقيت في لابوراتوار نافيي في ليكول دي بون ما مشيتش بعيد سامر ديكو ستاج ديالي درت تما حيت المهم كان واحد السيد قرانا هو اللي كان المهم هو اللي كان ريسبونسابل على لابورس كان صراحه ما عمري شفت شي استاذ بحال هو اللي الديريكتور دو تيز ديالي قصه طويله شنو وقع عاودنا شنو وقع تما درتيش تيز ديريكتومون ابخي حيت قلتي لي خدمتي عامين انا نعاود ديك القصه ديكو انا كنت درت ستاج مع هذا السيد المهم الستاج هذا كنت كنخدم بلوتو على داكشي ديال ليكستراكسيون ديال سي اش 4 المهم موديليزاسيون نيميريك ديال ليكستراكسيون ديال سي اش 4 المهم انهانسد اويل ريكفري تقريبا في ديك الوقت ما كانش عنده اون اوفر دو تيست في هذيك العام ديالي مي العلاقه ديالنا دوزنا مزيان ساليت ستاج سالينا بواحد بابي كونفيرونس المهم ستاج داز مزيان كان صيفطنا 3 شهور لسيبيريا المهم سيت اون اكسبيريونس تاع هي اني ديك الصراحه سيبيريا شنو درتي فيها
اش غنقول لك دابا داك لو بروجي دو ستاج ديالي كان اونتر لابوراتوار نافي واحد الانستيتيوت في سيبيريا اش كتسمى سايبيريان انستيتيوت اوف فيزيكس ولا ما عرفتش كيف كتخربق. داكور. كان بحال هادو لاسبي موديليزاسيون كونسيبتويال ياك هنا في نافي مع هذا لاسبي كونسيبتويال كيفاش غادي نموديليزيو داكشي. وهادوك الناس ديال سيبيريا كان بلوتو المات. دوكو حنا عندنا ان بروبليم اللي هو ما يمكنش بور ميكانيك المهم واحد ليزيكواسيون نون لينيير المهم ما كاينش دي ميثود كلاسيك باش تحلهم فهمتي. هادوك الناس كانوا دي زيكسبير ديزون في هادشي و دي زيكسبير في بروبليم انفيرس. المهم ما ندخلش في الديتاي ديال شنو درت في ستاج نقدروا ندخلوا نهضروا ابري مي سيتي دوكو مشيت ديك 3 شهور على ديك البيربوس فهمتي نوصلوا لديك نريزوليو ديك ليزيكواسيون حيت كانوا ليزيكواسيون معقدين بزاف. داكور. مشيت تما دوزت 3 شهور دازت مزيان الصراحه اكسبيريونس دو في. و ابري دوكو عاودنا على ابري دوكو فاش رجعت لفرنسا كنت كنبوستولي لي تيز حيت صافي قلت فاش درت الماستر زدت تاكدت بانني باغي ندير لا ريشيرش. بوستولي كنت لقيت 2 تيز صافي لقيت 2 تيز يلاه سيدي وصلنا واحد المفترق الطرق اختارت من تيز بغيتي دير هادي ولا هادي صافي انا اختاريت وحده كانت قريبه لداكشي اللي باغي ندير. اختاريت هذيك لا تيز. شنو وقع هو هذوك الناس اللي لي بروموتور د لا تيز ما قالوليش بان الفينانسمون باقي ماشي مضمون. كانوا قالوا لي الفينانسمون كاين كلشي كاين سني معنا بلا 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 بلا. صافي انا ساليت ستاج ديالي سنيت مع هذوك قلت لهم صافي انت قالوا لي تبدا في نوفمبر صافي انا مشيت للمغرب تسركل طنطا راك عارف عندك واحد الشهر ديال الكاب ولا شهرين. رجعت لفرنسا بدات التيز حقا الفينانسمون باقي ما غاديش يجي ما كاينش فينانسمون خصنا نتسناو حتى فيفريي ولا الله يودي وماشي هادشي اتفقنا عليه اوكي سي با غاف. دوكو فاش اون فوا كتفوتك هذيك الموجه انت راك داير تيز عارف فاش كتفوتك الموجه ديال لي تيز ديال سبتمبر نوفمبر اكتوبر ما كيبقاوش لي لي تيز ما كيبقاش لي زوف فوالا حيت ديما مع الدخل بالراس. دوكو شنو كنت غادي ندير طحت مزيان انا كنت باغي نخدم مع داك السيد اللي درت معاه ستاج غنمشي نخدم في الاندستري. مشيت خدمت على البيرو ديتود عامين وفاش غتبان شي تيز اللي كيفا مانتيريسي غادي نبوستول صافي داكشي اللي وقع. مشيت خدمت في واحد البيرو ديتود سيتي كوا سيتي كنديرو بزاف لي زيتود دامباكت ديال هذوك لي زوفراج دو كرون باري على دوطخ اوفراج افوازينون. مثلا عندك ان تونيل كرون باري غايبني ان تونيل غادي يدوز حدا واحد الباتيون هيستوريك ولا غادي يدوز حدا شي ان تونيل اخر كيجي كيقول لك شنو هو لامباكت فهمتي. هذه هي الخدمه ديالي بالضبط. ديال كنت كندير دي سيمولاسيون نيميريك فاش من اونتربريز فاش من هذا واحد بيرو ديتود سميتو ستركتور ريهابيليتاسيون بيرو ديتود ديال واحد 150 واحد ماشي شي شركه كبيره ولكن هما قول فهادشي دي زوفراج سو تيران عندهم مونوبول. فهمت داكور. ابري صافي وي بقيت خدام معاهم حتى لواحد النهار المهم نبقى عندك كونتاكت مع ديك السيت ديال البون غيحط واحد لا تيز صافي. فاش حط ديك لا تيز انا قلت هذه هي الفرصه ديالي غنمشي ندير التيز. المهم لا ديسيزيون ما كانش سهله حيت الفينانسمون ديال الفينانسمون المهم اللي هضرنا على صالير اللي كتشد في بيرو في الخدمه في الاندستري ماشي هو الصالير اللي غادي تشد في لا ريشيرش. وي اكزاكت. المهم صافي بوستوليت تقبلت في هذيك لا تيز ديزون كازي اوتوماتيكمون حيت هذيك الخفايات اللي خدمت معاه كنعرفهم مزيان وهو كيعرفني مزيان دوك ما كان حتى شي مشكل. صافي كانوا دي ديتاي هكا ديال لورغانيزاسيون كانوا عندي شي شروط فهمتي. المهم رجلينا انا ويا ديك الشيء صافي فاش رجلينا داكشي ديت لا تيز دابا هادي عام ونص. داكور. ديكو في ديك عامين ديال الخدمه ديالك نقولوا حتى كمان دوزتي عامين واش كل عام عاوتاني في الدخله في لونطري كنتي كتشوف دي زوفر دو تيز يعني الفكره لا الصراحه فاش كنت خدام كنت كنتسنى الى هذاك اللابو اللي باغي انا وهذاك سورتو هذاك خونا الى هذاك خونا حتى غادي نمشي نديرها فهمتي. كنت زعما كنت عارفو غيحط ايفونتويلمون العام الاول العام الثاني العام الثالث غادي يحط اون تيز فهمتي. داكور. ودابا دوكو فاش حطات ودابا اكطويلمون واش عندك شي فكره على لا سويت ابري زعما تو بونس تكمل في الاكاديمي ولا ترجع كوميم لونتربريز في الريشيرش في لونتربريز عندك شي فكره ولا مازال؟ بون سي دو موند زعما اللي كاين لانترسيكسيون بيناتهم. مي دابا اش غادي نقول لك
هادشي اللي كندير دابا عاجبني بزاف. دوكو صراحه ما بزاف الناس كيسولونا هاد السؤال شنو باغي دير من بعد شنو باغي دير من بعد. انا الصراحه دابا جو بروفيت ديال لو مومون فهمتك. زعما ابري نقدر نقول لك ديك شهرين 3 شهور الاخرى غادي نشوف شنو باغي ندير. مي غالبا ما كراش نبقى في الاكاديميك فهمتي لا ريشيرش اكاديميك. داكور. ابري كيما راك عارف ولا ما عرفتش الناس واش عارفين مي هنا بعدا في فرنسا الاكاديميك سي ان بو كومبليكي ما كاينش بزاف لي زوفر. دوكو بوتيتر انفيزاجي شي بوجي ما عرف واش شي بلاد اخرى ولا نرجع للمغرب ما عرف فين رجعت فين بانت لوبورتونيتي د الريشيرش. داكور سا مارش. وغير واحد لا كيسيون مع انت دوزتي المهم 3 اكسبيريونس نقولوا شويه ديفيرونت. اذا قدرتي تهضر لنا نيفو صالير مثلا في المغرب في داك العام في البوبليك شحال الصالير موين نقولوا نورمالمون ديال واحد ديبيوتون كيدخل مع يخدم في البوبليك و باغي زعما واحد في اونتربريز في فرنسا خدا عاوتاني ان ماستر ويمكن بوغ ابخي لا تيز اذا كانوا عندك دي زيدي على في الاكاديمي مثلا هنا في فرنسا على لي سالير ما عرفتش. شنو غادي نقول لك لي سالير في المغرب مثلا في المغرب الدوله شحال كتخلص 8600 درهم. هادي انجينيور هذا هو الصالير باين ما هذا فيكس ما فيهاش هذا فيكس هذا لا بارتي فيكس. المهم الدوله فيها كاين واحد لا بارتي فاريابل. المهم انا كنت في واحد السيرفيس كانوا المهم واحد السيرفيس في الوزاره كتديك واحد هو كلشي كتجي واحد 1000 درهم زايده. ديك اغلبيه كتخلص 9600 كاين اللي كتجي 2000 درهم زايده سا ديبون ديال الشاف ديالك ديال الخدمه ديالك وداكشي. ديكو في الدوله مع ديك لا بريم غادي يقول واحد 10000 درهم انا انجينيور في الدوله فهمت صا مارش 10000 غنقول لك في الرباط بوحدك ما عندك لا ولاد لا والو كتعيش مزيان كتعيش بها مزيان. في الاندستري في المغرب المهم بحكم الناس اللي كنعرف كاين دي سالير مزيان زعما مثلا الا خدمتي لو سي بي ولا شي حاجه كيخلصوا مزيان. داكور. هنا في فرنسا اش غادي نقول لك فرنسا السالير عادي صراحه باش خدمت ديك البيرو ديتود كيعطيوك ديك 35 36 ديك في الاول. داكور. المهم باش دير شونجمون ستاتيو صافي. وي ابري راك عارف سا ديبون ديال النيغوسياسيون ديالك واش عندك فهمتي لا مارش واش عندك دوطخ اوفر في نفس الوقت اللي لقيت ديك لوفر باش تنيغوسيي فهمتي. زعما كاين الخدمه صراحه كاينه خصها الواحد وي وكوتي بوبليك هنا في فرنسا عندك شي ايدي كوتي بوبليك في الاكاديميك عارف ما يخلصوش مزيان. وي انت راك عارف شوف لي تيز لي سالير تيز زعما اللي باغي زعما الفلوس راه يبعد شويه على الاكاديميك يبعد على زعما التيز جو بونس با مي ا لون تيرم ا كور تيرم ما غاديش تجيب لك فلوس بوتيتر زعما الا بغيت شي سالير مزيان مي ا لون تيرم بوتيتر داكشي اللي عارف انا ا كور تيرم زعما كيكون داكشي شويه طايح مي ابخي ا لون تيرم جو سي كو كيطلع كيولي زعما ان بون سالير ا لون تيرم زعما ديك ليكسبيريونس فالوريزابل بزاف. وي افيكتيفمون وصلنا